السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، تحياتي لكم، أهلا بكم بفيديو جديد. الفيديو هذا طبعا عبارة شرح 10 أسئلة. راح نجرب مباشرة، راح أشرح السؤال على الموقع بشكل مباشر. طبعا الشرح فقط 10 أسئلة. راح أحاول في الفيديو القادم شرح 40 سؤال. 40 سؤال هو بياخد وقت أكتر، بس راح أجرب ان شاء الله. هلا لا سيركولاسيون روتيير راح ندخل عليه. طبعا راح ننتظر 5 ثواني ونبلش مود pédagogique. À 50 mètres, je tournerai à droite. Je devrais céder le passage à gauche. Oui, réponse A. Non, réponse B. Je devrais céder le passage à droite. Oui, réponse C. Non, réponse D. هلا السؤال بيقول مثل ما سمعتوا انه à 50 متر je tournerai à droite. هلا ما بدي اشرح ارجع او اقرا السؤال بس، ولكن je cède le passage à gauche يعني بعد 50 متر شو موجود لفتة ستوب. هون cède le passage طبعا المثلث، بس ولكن بعد 50 متر شو راح يكون عندك؟ لفتة ستوب. فطبعا انت لازم تعطي الاولوية ادوات. نعم، الفرع الأول بيقول لازم تعطي الأولوية أنا راح ألف على اليمين عفوا، فلازم أعطي الأولوية لليسار. نعم. الفرع الثاني بيقول إنه لازم أعطي الأولوية أيضا لليمين، فكمان نعم، لأنه ستوب إشارة ستوب أو حتى المثلث بيكون سيدي لو باساج دائما تعطي الأولوية للمستخدمين الآخرين، وأيضا أوبليغاتوار توقف يعني 4 ثواني في العملي. راح يكون هذا الشيء المونيتور عفوا راح يشرح لك. فهون ستوب. فبون ريبونس طبعا لازم تعطي الأولوية لليسار واليمين في حال قبل الانعطاف أو قبل التقدم. فبون ريبونس A و C. Je tourne à droite. À ce signal, je devrais céder le passage à gauche. Oui, réponse A. Non, réponse B. En face? Oui, réponse C. Non, réponse D. هلا السؤال الثاني، طبعا السؤال الثاني بيقول نفس السؤال الأول، انتبه بس بصيغة ثانية. هلا هذه اللافتة ما حدا كتار عم يسألوني شو هاللافتة ما هي. هاي بتكون البانونز. شو معنى البانونز؟ بانونز يعني اللافتات الصغيرة يكون أسفل اللافتات شايفين مثل ستوب، مثل انترديكسيون، اوبليغاسيون، هالأمور. فهون بيقول في جو تورنري ادوات. تمام، أنا بلف على اليمين. أسو سينيال جو دوفري سيدي لو باساج. شايفين أنت هون أنت على هذا الطريق الرفيع، عندك ستوب معناتها أنت على هذا الطريق الرفيع. الطريق العريض ما هو المعنى الطريق العريض؟ دائما شايفين الطريق العريض يعني الأولوية له. انت اذا كان هون ما كان شايفين، هاي معناتها انت هون. فهون تعطي الأولوية لليسار ولليمين. الفرع الأول بيقول انه تعطي الأولوية لليسار اقوش. نعم طبعا. الفرع الثاني كمان اون فاس كمان نعم. ليش اون فاس؟ لانه عندك ستوب. خلص ستوب دائما تعطي الأولوية للمستخدمين الآخرين. Bonne réponse A ou B. À ce signal, je dois m'arrêter puis céder le passage. Qui dois-je laisser passer? Le panonceau l'explique. L'axe prioritaire est représenté en gras, le trait le plus épais. La route sur laquelle je suis est toujours représentée en bas, un trait fin. Je ne suis pas sur l'axe prioritaire. Je dois céder le passage à tous les véhicules arrivant de gauche ou en face. أكيد سمعتوا منيح إنه أتخي فان يعني أو يعني خط رفيع جدا. هذا هو دائما بيكون مكانك. إذا عكسنا الشارع شايفين إذا أنت عم تمشي بهذا الطريق فبيكون الأولوية لك في الطريق العريض، بس أنت بالطريق الرفيع فدائما الأولوية للمستخدمين الآخرين. إذا في عندك قلنا إشارة ستوب. أتمنى هون فهمتوا هذه اللافتة. البانونس بيسموه دي بانونس انترسكسيون. فهون بون ريبونس A و B. خلينا نروح على السؤال رقم 3. En empruntant cette rue, je risque une contravention de 2e classe, réponse A,
Une contravention de 4e classe, réponse B. Un retrait de 4 points sur mon permis de conduire, réponse C. Une suspension de mon permis de conduire, réponse D. هلا السؤال بيقول هلا هذا السؤال قد يعني أنا كمان شاكك نسيت جدا، يعني صار لي 3 سنوات فحفظت الكود الحمد لله، بس راح أشرح منيح إن شاء الله. هون بيقول إذا أنا فتت بهذا الطريق، شايفين هذا الطريق شو هو؟ هذه لافتة هاي أكسي انتردي، تمام؟ سوف بوس، سوف سيكليست، تمام؟ يعني الباص والبسكليت. بس شو هن يعني جو ريسك، شو هي الخطورة إذا أنت دخلت على هذا الطريق ممنوع. الخيار الأول بيعطيك إنه كونترافاسيون يعني غرامة المستوى الثاني أو يعني دوزيام كلاس. لا، الريبونس بي يقول إنه كاتريم كلاس. نعم، بيكون كاتريم كلاس أبارتي يعني حسب والبوليس 90 يورو أو يعني ماكسيموم بيكون 135 يورو. وأيضا retiré de 4 points sur mon permis de conduire واحتمالية possibilité de suspension de mon permis de conduire. شو هي une suspension de mon permis de conduire؟ يعني تعليق الرخصة من 2 إلى 3 إلى 3 سنوات ماكسيموم. فبون ريبونس وبون ريبونس هو بيكون B وسي ودي. سحب 4 نقاط، وأيضا احتمالية تعليق الرخصة، هاي كلها احتماليات، يعني الموضوع كله متعلق بضمير البوليس. يعني احتمال البوليس يشوفك هون يقول لك ارجع، ممنوع تدخل، بس هذا هو. وكمان احتمال البوليس يوقفك ويعطيك غرامة وسحب النقاط وتعليق الرخصة. فبون ريبونس ب وسي ودي. احتمال 2 يعني، بس المستوى الثاني بس هلا راح نشوف ان شاء الله. شايفين هو هيك بون ريبونس ب وسي ودي مثل ما قلنا. فهون هو ب وسي ودي. ان شاء الله هون فهمتوا، هون وصلنا يعني فهمتوا الشرح. خلنا نروح على السؤال رقم 4. قلنا انه اذا انت دخلت على طريق ممنوع اكسي انتردي، شايفين هذه لافتة اسمها اكسي انتردي، هون مكتوب سوف. قلنا انه هدول بانونس، شايفين البانونس دائما بيقصد من فقط، من يعني هو الباص وايضا البسكليت. فبون ريبونس ب وسي ودي. Je me suis trompé de direction. J'allume le clignotant à droite et je reviens dans la voie de droite. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا السؤال بيقول مثل ما سمعتوا انه انا تخربطت في الطريق، تمام؟ كمان هذا السؤال انا بهذه الصيغة من السؤال من قبل شرحت. معروف هذا الشيء انه انا تخربطت الطريق، اشغل الغماز تبعي على اليمين وارجع على الطريق اليمين. بون ريبونس طبعا لو، معروف هذا الشيء لانه في عندك مستخدم خلفك على اليمين. فبون ريبونس نو، معروف هذا الشيء بدون اي تفكير بدون اي شيء. انت بترجع بتلف على اليسار، بتساوي دومي تور، يعني تلف ترجع الدوار بعدين ترجع على طريقك اليمين الاساسي. فبون ريبونس ب. خلينا نروح على سؤال رقم 5. En période probatoire, ma vitesse est limitée à 90 km/h, réponse A, 100 km/h, réponse B, 110 km/h, réponse C, 130 km/h, réponse D. هلا السؤال بيقول انه في فترة تحت الاختبار سرعتي بتكون محددة الى قديش؟ الى 110. انت بكون تحت الاختبار. تحت الاختبار ليش 110؟ انت كيف عرفنا انه 110؟ هلا هون اللافتات لونها الزرقاء يعني الازرق، هاي بيكون اوتوغوت. كيف كمان عرفنا انه هو اوتوغوت؟ في حرف الأ، ما فيني اقرب للاسف الشاشة. المهم انه هون حرف الأ هو الاوتوغوت لونه احمر كمان، وهون او يعني اوروبيان، هون كمان بس ولكن هو فرع اخر من الاوتوغوت. فبون ريبونس هو بيكون سي. فالاحتمال يكون وبي وسي، بس انا راح احط سي. يعني السؤال بيقول اون بيريود بروباتوار، في فترة تحت الاختبار. بس كمان في عندنا ملاحظة، هلا نحن باثناء المطر، فاحتمال كمان السرعة بتكون 100، بس انا
حسب خبرتي فبيكون السرعة معروف هذا الشيء أثناء تحت الاختبار 110 للمستخدمين الجدد على طريق أوتوغوت، لأن الأوتوغوت هو بيكون 130 130، وعلى فوا إكسبريس أو طريق ديبارتمونتال والناسيونال فبيكون 100. على العموم فبون ريبونس هو سي 110 كيلومتر باغ اور. شايفين هذا هو البون ريبونس. طبعا قلنا انه سي. خلينا نروح على السؤال رقم 6. Ce panneau indique l'entrée dans une zone de rencontre, réponse A, une vitesse limitée à 20 km/h, réponse B, un passage pour piétons, réponse C. هلا السؤال انتبهوا من هذه اللافتة، كتار ما بيعرفوا شو هي هذه اللافتة. أول شيء بيقول إنه السؤال بيقول هذه اللافتة يقصد أو تقصد، يعني عندك هذه اللافتة تقصد ماذا تقصد؟ l'entrée dans une de rencontre. نعم. هلا شو معناتها؟ يعني منطقة الالتقاء مع المستخدمين الآخرين. شايفين أكبر شيء هو المشاة، يعني ما المقصود؟ شايفين أكبر شيء حجم المشاة الرسمي، حاط لكم إياها حجم أكبر، معناتها الأولوية للمشاة. المشاة بيحق لهم يمشوا بالشارع في أي مكان، فبريوريتي طبعا بيكون للمشاة، وأيضا بيكون اسم الطريق غوكونتر، يعني بتلاقي المشاة وأيضا بسكليت. بون ريبونس A. والفرع الثاني أو عفوا الخيار الثاني بيقول une vitesse limitée à 20 km par heure. نعم. فبون ريبونس B كمان A و B. طيب هذه اللافتة، شايفين السؤال انتبهوا من مقصود السؤال. السؤال بيقول ce panneau indique، هذه اللافتة تقصد ماذا تقصد؟ انتبهوا من هذا الشيء. هو أول شيء l'entrée dans zone de rencontre. نعم. وأيضا ماذا يقصد؟ شايفين مكتوب une vitesse limitée، هاي السرعة محددة 20 يعني. انتبهوا من هذا الشيء. الخيار الثالث réponse C un passage pour piéton. لا، هو مو passage pour piéton. passage pour piéton هو لافتة أخرى. فبون réponse A و B. Ce panneau indique l'entrée dans une zone de rencontre. Cette zone est un espace de partage de la route par ses différents usagers. Les piétons sont prioritaires, les passages pour piétons ne sont pas nécessaires. La vitesse est limitée à 20 km/h pour les conducteurs d'engins motorisés. مثل ما سمعتوا انه les passages pour piétons ne sont pas nécessaires. شو المقصود les passages pour piétons ne sont pas nécessaires؟ يعني مو مهم يكون في عندك باساج خطوط بيضاء للمشاة. مثل ما قلت ومثل ما ذكرت شرحت بالعربي. طبعا الأحباب شكرا طبعا لتعليقاتكم وآرائكم، كتارم يشكروني جزاهم الله خيرا. وبعض الأحباب طلبوا مني أنه أشرح بالعربي أكثر، فأتمنى هون يعني أستخدم طاقتي الفكرية والشرح أكثر بالعربي. المشكلة كمان أنه ما بدي ضيع كمان وقت، لأنه شرح 10 دقائق 10 أسئلة بيكون 15-20 دقيقة تقريبا. فبون ريبونس A و B. خلنا نروح على السؤال رقم 7. Je peux tourner à droite immédiatement. Oui, réponse A. Non, réponse B. هلا السؤال بيقول je peux tourner à droite immédiatement. ألا بإمكاني ألف على اليمين مباشرة؟ بون ريبونس وي. هلا ليش قلنا وي؟ انتبهوا من هذا الشيء. هو مكتوب هاي لافتة هي بيكون أكسي انتردي. صحيح هي أكسي انتردي، بس في عندك خطوط البيضاء ما في شيء يمنع الدخول. أنا مشيت حسب، والخطوط كمان بدك تطلع على الخطوط البيضاء. وأيضا في أسفل أكسي انتردي شو موجود؟ موجود بعد 150 متر رح يكون الطريق ممنوع، بعد 150 متر مو هلا. فبون ريبونس وي. السؤال بيقول جو بو تورني ادروات immédiatement. نعم، انت بامكانك تدخل بهذا الطريق. هذه لافتة ستوب هي في عندها اشارة محكة السول مخصصة لها، بس في عندك كمان الانعطاف الى اليمين كمان. فبون ريبونس وي. بون ريبونس بامكانك تلف على اليمين. انتبهوا من هذا الشيء. هذه لافتة صحيح هي ممنوع تدخل، بس ايمت بعد 150 متر مو هلا. خلينا نروح على السؤال رقم 8. Je vais rencontrer une jonction d'autoroute, réponse A, une bifurcation d'autoroute, réponse B, une sortie d'autoroute, réponse C. هلا السؤال بيقول راح تلاقى الخيار هو بيقول une jonction d'autoroute، يعني تقاطع الطريق يعني.
فلا بيكون لا. وبيفيركاسيون دوتوروت نعم فرع آخر من أوتوروت، شايفين هون أزرق قلنا وهون كمان أزرق، بس شو كمان موجود مثل ما قلنا كيف بدك تعرف اسم الطريق هو حرف الأ أوتوروت أوروبيين، فأنت دائما على طريق الأوتوروت بس ولكن في عندك بيفيركاسيون يعني فرع آخر من أوتوروت. الخيار الثالث أو بين عفوا الريبونس سي بيقول اون سورتي دوتوروت لا ما في سورتي. لون السورتي هو بيكون لون أبيض لافتة بيضة، بس لا هون بيفيركاسيون دوتوروت. بون ريبونس ب. خلنا نروح راح أتأكد منه. Je vais rencontrer une bifurcation d'autoroute. L'autoroute se divise en deux vers des directions différentes. مثل ما قلنا انه بون ريبونس هو بيفيركاسيون دوتوروت. بون ريبونس ب. خلنا نروح. Cet agent me fait signe de ralentir et passer, réponse A, m'arrêter sur l'accotement, réponse B, tourner à droite à la prochaine intersection, réponse C. هلا السؤال بيقول البوليس طبعا جندرموري، ما هو المقصود؟ المقصود من إشارة البوليس أو الجندرموري ralentir et passer يعني خفف وامشي لا. m'arrêter sur le côté. هلا m'arrêter sur le côté خلينا نتأكد من الشوارع من هون. بإمكاننا نقول نعم هذا هو. tourner à droite à la prochaine intersection لا. فبون ريبونس ب عم يقول لي وقف على اليمين على يميني طبعا. فبون ريبونس ب هذا هو. هذه الإشارة وهذه شايفين اليد واحد فوق واحد بيأشر على اليمين، فهذا يعني انه وقف على اليمين مشان اكيد في كنترول روتيير والى اخره. كمان تأكدوا من هذا الشيء في بعض الأسئلة يعني عن طريق باحتمال بيكون فخ، يعني انتبهوا من هذا الشيء. بس ولكن غالبا الجندرموري احتمال يعني زانتيساويت انفركاسيون مخالفة يعني من قبل الوصول لهذا المكان بشي كيلومتر. يعني طبعا الجندرموري بيتواصلوا مع بعض كتير او نيفو دو سيكوريتي روتيير. فبون ريبونس بيكون ب. خلينا نروح على السؤال العاشر، السؤال الأخير. Ce panneau annonce un passage d'animaux domestiques. Oui, réponse A. Non, réponse B. Un passage d'animaux sauvages. Oui, réponse C. Non, réponse D. هلا السؤال بيقول معروف هذا الشيء سو بانو مانديك دي انيمو دوميستيك. فبون ريبونس طبعا وي حيوانات أليفة بإمكاننا نقول، وأيضا ان باساج دانيمو سوفاج هو بيكون طبعا باساج يعني انتبهوا من هذا الشيء احتمال مرور الحيوانات البرية. فبون ريبونس نو. الحيوانات البرية بيكون إشارة غزال، أكيد بتعرفوا هذا الشيء، بس هون بون ريبونس دوميستيك وي et non. A ou D. Ce panneau de signalisation annonce un danger. En effet, je risque de rencontrer un passage d'animaux domestiques, tel un troupeau de bovins. Je dois ralentir et être particulièrement vigilant. هون وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسونا من صالح دعائكم ولا تنسوا الاشتراك. إذا عجبكم هذه طريقة الشرح يعني بيكون ممتاز لي أنا شخصيا من ناحية الوقت وتجهيز الفيديو، وأيضا لكم للفهم وأكيد من ناحية النطق، لأنه أحيانا بعض الكلمات شخصيا أنا من كتر السرعة طبعا وفي بعض الفيديوهات بكون في المونتاج ما بركز عليها كتير، فاللفظ عندي بعض الأحيان بيكون في عندي نسيت كلمة أو حرف، فسامحوني إن أخطأت. لا تنسوني من صالح دعائكم ولا تنسوا الاشتراك. وفي الفيديو القادم إن شاء الله راح أحاول أنزل أكثر وأكثر، وقريبا بإذن الله راح ننزل عن العملي بإذن الله. تحياتي لكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.